السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معنا في tutorial جديد على قناة Développeur Full Stack. اليوم ان شاء الله غادي نكملوا les dates. بالنسبة les dates، اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا la partie 2. غادي نشوفوا ان شاء الله date default time zone set كيفاش كنديروا ليها، وكذلك غادي نشوفوا كيفاش كنجيبوا واحد les listes ديال les time zones عن طريق time zone identifier list. اذا باش بلا ما نطول عليكم، ندخلوا في هذا ال tutorial ديالنا ونشوفوا كيفاش كنخدموا بهاد الامور هذه. اول حاجة غادي نشوفوه هي date default time zone set. okay، date default هذه fonction في les dates، date default time zone set. هنايا كيقول لك حط ليا time zone identifier. بالنسبة ل time zone identifier، يعني كنحطوا القارة او مثلا المدينة او الدولة اللي بغينا نعرفوا التوقيت ديالها. غادي نجي مثلا غادي ندير امريكا، voilà، امريكا بحال هكا. هنا كنديرو slash وكنحطو مثلا اسم المدينه. مثلا انا امريكا، بغيت نعرف مثلا يعني التوقيت ديال نيويورك. okay، ندير هنايا نيويورك، voilà نيويورك هنايا. بالنسبة لهاد les dates راه مهمين بزاف، يعني الا بغيتي تخدم واحد ال site عالمي غادي تخدم بهاد الامور هادي باش تجيب التوقيت ديال كل مدينة او كل دولة في العالم. okay، هنايا غادي ندير echo، وهنايا شنو غادي ندير؟ غندير the time، voilà، the time is، وهنايا غندير deux points، غندير هنايا la concaténation. déjà شرحت la concaténation يعني في القناه، اللي بغى يعرف شنو هي يمشي يشوفها. هنا غادي la fonction date، وهنايا اشنو غادي ندير؟ غندير داكشي اللي شفنا في ال tutorial اللي سبق، يعني باش نجيبو التوقيت ديال امريكا وداكشي. نحط هنايا H اللي هي الساعات، وهنايا I اللي هي الدقائق، وال S اللي هي الثواني. هنايا غنوريكم واحد الحاجة كيفاش تجيبوا، يعني تعرفوا التوقيت واش الصباح ولا عشيه. هنايا ما عرفت دابا كاينه 8 قل، يعني 8 قل قسم، ولكن ما عرفناش واش ديال العشية ولا الصباح. اذا غادي ندير باش نعرف هاد الامور كاملة كندير a، ملي كندير a هنايا غادي نجي هنا لل browser ديالي، غادي ندير actualiser، voilà، ها هو قال لي عندهم 8 قل قسم ديال الصباح. كيف ما تتشوفوا عندهم 8 قل قسم ديال الصباح، يعني AM. هنايا بغيت عاوتاني ندير مثلا التوقيت ديال دبي، مثلا غندير هنايا اسيا، وهنايا غادي ندير دبي، voilà، غندير هنايا دبي. راه الا غلطتي في l'identifier ديال time zone identifier راه غادي يطلع لك erreur، خص تعطي ليه مضبوط. okay، ندير هنايا actualiser، voilà، دبي عندهم 5 القسم ديال العشية كيف ما تتشوف. دابا غنمشيو دابا يعني نجيبو les listes ديال هاد time zone، يعني ممكن تخدم بهم شي نهار، ديرهم في واحد select box، و une fois تسيليكسيوني واحد time zone، une fois تسيليكسيوني واحد l'identifier يجيب لك يعني التوقيت ديال هذيك المدينه. okay، اذا غادي نبداو على بركة الله. غادي ندير هنايا واحد ال variable غنسميه option، هنايا غادي ندير تساوي، وهنا اشنو بغيت؟ بغيت نجي ندير time zone ديالاش؟ identifier list اللي هي هادي، voilà. غندير هنايا point virgule، هذا يعني كيعتبرها array. okay، هنايا اشنو غادي ندير؟ عندنا la boucle foreach، هاد la boucle foreach غنعطيها la variable option اللي هو هذا، voilà. هنايا نسميها مثلا time zone ولا time ولا اللي بغيتي، ماشي مشكل، time zone، voilà. وهذا ال value بلاش، ما عندي ما ندير به، ماشي مشكل، نحيدو. وهنايا شنو غادي ندير؟ غندير echo، voilà، وغادي نحط هاد time zone اللي هي هادي، نحطها هنايا وغندير point virgule وغنمشي لل browser ديالي. ولكن قبل ما نمشي لل browser ديالي غندير واحد echo br هنايا، echo br باش كل وحده تجي ليا يعني في سطر، ما يكونوش مزاحمين. وهنايا غنشد هادي كذلك نحطها هنايا، نحطها هنايا بين هادي وهادي. غنمشي دابا لل browser ديالي وغادي ندير actualiser. Voilà، هو جاب ليا les time zones identifiées اللي هما هادو، كيف ما تتشوفوا: افريكا، ابيجان، اكرا، اديس ابابا، وكذلك Algérie، وهنايا داكار. كاين كما تشوفوا الامريكا حتى هي كاينه، يعني الانديا كاين بزاف، يعني كاع les identifiés ديال العالم كاينين هنايا، فرنسا، باغي كلشي كاين هنايا. بالنسبة لهاد الفكرة ديال les identifiés، يمكن لك تجمعهم في واحد select box مثلا، ودير لي مثلا واحد la condition، une fois مثلا نسيليكسيوني مثلا هذه اكرا، يجيب لي التوقيت ديالها. هذه كفكرة يعني ممكن ديرها، عطيتها لك، يعني ممكن ديرها، ويمكن لك دير شي افكار اخرى. عطا الله الافكار اللي ممكن دير بهاد l'identifié liste. اذا باش بلا ما نطول عليكم، حتى لهنا كيسالي هاد la vidéo هذا. نتمنى تكونوا استفدتوا منه. نشوفكم ان شاء الله في la vidéo الجاي. ما تنساوش الاشتراك في القناه، وما تنساوش كذلك تخليوا لي التعاليق ديالكم سواء في القناة او عبر الصفحه، وكذلك ما تنساوش ديروا j'aime للفيديو وتشاركوا الفيديو بالاصدقاء ديالكم لتعم الفائده. نشوفكم ان شاء الله في ال tutoriel الجاي.